بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الرحمن الستار يا معيد يا مبيد. سبحان الرحمن الستار يا منيع يا سميع. سبحان الرحمن الستار يا حنان يا منان. سبحان الرحمن الستار يا كبير يا متكبر. سبحان الرحمن الستار يا هادي يا بادي. سبحان الرحمن الستار يا عالم يا حاكم. سبحان الرحمن الستار يا قادر يا مقتدر. سبحان الرحمن الستار يا فتاح يا نفاح. سبحان الرحمن الستار يا جليل يا جميل. سبحان الرحمن الستار يا باعث يا وارث. سبحان الرحمن الستار يا طالب يا غالب. سبحان الرحمن الستار يا حكيم يا قديم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الرحمن الستار يا معيد يا مبيد. سبحان الرحمن الستار يا منيع يا سميع. سبحان الرحمن الستار يا حنان يا منان. سبحان الرحمن الستار يا كبير يا متكبر. سبحان الرحمن الستار يا هادي يا بادي. سبحان الرحمن الستار يا عالم يا حاكم. سبحان الرحمن الستار يا قادر يا مقتدر. سبحان الرحمن الستار يا فتاح يا نفاح. سبحان الرحمن الستار يا جليل يا جميل. سبحان الرحمن الستار يا باعث يا وارث. سبحان الرحمن الستار يا طالب يا غالب. سبحان الرحمن الستار يا حكيم يا قديم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسأل
أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الرحمن الستار يا معيد يا مبيد، سبحان الرحمن الستار يا منيع يا سميع، سبحان الرحمن الستار يا حنان يا منان، سبحان الرحمن الستار يا كبير يا متكبر، سبحان الرحمن الستار يا هادي يا بادي، سبحان الرحمن الستار يا عالم يا حاكم، سبحان الرحمن الستار يا قادر يا مقتدر، سبحان الرحمن الستار يا فتاح يا نفاح، سبحان الرحمن الستار يا جليل يا جميل، سبحان الرحمن الستار يا باعث يا وارث، سبحان الرحمن الستار يا طالب يا غالب، سبحان الرحمن الستار يا حكيم يا قديم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا
حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الرحمن الستار يا معيد يا مبيد. سبحان الرحمن الستار يا منيع يا سميع. سبحان الرحمن الستار يا حنان يا منان. سبحان الرحمن الستار يا كبير يا متكبر. سبحان الرحمن الستار يا هادي يا بادي. سبحان الرحمن الستار يا عالم يا حاكم. سبحان الرحمن الستار يا قادر يا مقتدر. سبحان الرحمن الستار يا فتاح يا نفاح. سبحان الرحمن الستار يا جليل يا جميل. سبحان الرحمن الستار يا باعث يا وارث. سبحان الرحمن الستار يا طالب يا غالب. سبحان الرحمن الستار يا حكيم يا قديم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الرحمن الستار يا معيد يا مبيد. سبحان الرحمن الستار يا منيع يا سميع. سبحان الرحمن الستار يا حنان يا منان. سبحان الرحمن الستار يا كبير يا متكبر. سبحان الرحمن الستار يا هادي يا بادي. سبحان الرحمن الستار يا عالم يا حاكم. سبحان الرحمن الستار يا قادر يا مقتدر. سبحان الرحمن الستار يا فتاح يا نفاح. سبحان الرحمن الستار يا جليل يا جميل. سبحان الرحمن الستار يا باعث يا وارث.
سبحان الرحمن الستار يا طالب يا غالب. سبحان الرحمن الستار يا حكيم يا قديم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الرحمن الستار يا معيد يا مبيد. سبحان الرحمن الستار يا منيع يا سميع. سبحان الرحمن الستار يا حنان يا منان. سبحان الرحمن الستار يا كبير يا متكبر. سبحان الرحمن الستار يا هادي يا بادي. سبحان الرحمن الستار يا عالم يا حاكم. سبحان الرحمن الستار يا قادر يا مقتدر. سبحان الرحمن الستار يا فتاح يا نفاح. سبحان الرحمن الستار يا جليل يا جميل. سبحان الرحمن الستار يا باعث يا وارث. سبحان الرحمن الستار يا طالب يا غالب. سبحان الرحمن الستار يا حكيم يا قديم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم.